السلام عليكم يا الحباب فلاوين. ولا اليوم جبت لكم الوصفة les galettes تاع الدجاج سيوا عند les galettes ويازير. واش درت هنا يا الحباب؟ درت معدنوس خمار، معدنوس، ال persil. راني قطعت الدجاج، صدر الدجاج découpé شوية يازير، زدت لها فصوص تاع الثوم، راني غاستي الشيف. دركا نطحن كلشي في ال mixeur، ال mixeur كلشي mixeur. هاوليك يا الحباب واش ندير هنا. هنا شديت فلفل احمر، فلفل اخضر، قطعته شوية شوية ذا قد ما تفصلت فلفل تزقع فلفل تزقع شوية شوية، وزدت لها واحد نص بصله قطعتها شوية شوية، راني غاس نص نتوسط coupé شوية شوية. دركا ندير توابل. هنا واش درت توابل؟ درت توابل تاع الدجاج، خمار les épices spécial poulet، درت فلفل حار مكسر، خمار شوية فلفل يارزون قرحان، شوية arôme soja sucré، شوية فلفل اكحل، راني شوية poivre noir مع بابريكا، وزدت لها فلفل احمر، وزدت لها الخبز اليابس، راني غاس شوية الخبز قوراني الظن، وزدت لها شوية زيت زيتون، انا شوية زيت زمور. راني خلطت كلشي، خلطها كلشي. هاوليك العفسة هذه هي الحباب. شوفوا كيفاش درت. شديت تغطيه تاع القرعة ذا قد ما تذيمت قرعه n'importe ساعة قرعه كخام، درت له شوية بلاستيك مع شوية الفيلم مني. شوفوا كيفاش نديرهم دركا، نشكلهم هكا على شكل galettes. انتي نخدم مكاكي ملي galettes مشطحانين. الفكرة هايلة. voilà والله يا الحباب خرجوني ما شاء الله. قلت زعما ندير وحده صلصه هكا بالخيار وما عنديش الوقت. la prochaine fois ان شاء الله كنت خما la recette spéciale la sauce باش تستمتيس les galettes. درك يا الحباب نقلي les galettes نتاعي. درت شوية زيت ماشي بزاف، تسخنوا زيت وتقليهم قد ما غد شوية الزيت، تسحمو مليح مليح ومن بعد نتقلو. دركا راني نقليهم هكا، ديروا شوية سلطة. انا درت شوية شطيطحه باذنجان ومن بعد نحط لكم الوصفة تاع شطيطحه باذنجان. شوفوا كيفاش خرجوا ما شاء الله. زيدوا هكا شوية البطاطا مقلية، سلطة. اللي ما عندهاش arôme soja sucré تقدروا ديروا شوية جومبو، هذا جومبو المكعب تاع الدجاج ونيس عينا arôme soja sucré. دركا نكمل هكا نقليهم كاع، نكمل هكا نتي تسبوغي كلي. ان شاء الله تعجبكم الوصفة هذه يا الحباب. نتلاقاو في الوصفة اخرى ان شاء الله. ان شاء الله كنت تعجب la recette تاعي نملي la recette نيون ما يبغى ربي. ما تنساونيش في les likes نتاعكم وال partage. الى اللقاء.